المتابعين، فيديو جديد. عندنا هنا حلوات، اثنين فرخات، هذا واحد زاجل وواحد ابيض ابن. هذني كانوا ثلاثة، الثالث مات، ما زقلنا، فبقى واحد زاجل وواحد هندي. وعندنا هنا اثنين جدا طلعات، شوف، هذا واحد والثاني منقر. عزيزي، هذا واحد وهذا الثاني منقر البيضة. ان شاء الله يطلع باكر، باكر ان شاء الله نزل لكم الفيديو الثاني. حلق هذا الفرخ الزاجل، نلبسه حلقة. شوف الامهات شلون زاقات. خليكم ويانا، فيديوهات جديدة. وما جاي يشجعونا، لا اشتراك ولا لايكات ولا تعليقات. تابعونا حبايبي. وهاي مجلوبة الطيارة شوي، تحب العريك.